فواحد القنت مظلم في الغابة، كان الديب مكتف بحبال صحيحة، عقاب ليه على كاع داكشي اللي دار. عتقوا، الله يرحم الوالدين، انا مجروح وما قادرش نتحرك من بلاصتي. شوفوا، هذاك وقيله هو الذيب، مالا كيبكي هكاك؟ اه، الغزلان هجموني. مربوط. اكيد، خلينا نلقاو شي حاجه. رد بالك، السبع حذرنا من مكر هذا النوع، راه غدار وما عندوش الكلمه. تبت ورجعت للطريق، بغيت غير نطلب السماحة من كاع حيوانات الغابة قبل ما نموت. وكيفاش غتطلب السماحة وانت مكتف هنا؟ كيبان لي مسكين ندم بصح. ما نقدرش نمشي عند السبع وانا في هذه الحاله، غير فكوني وغادي تشوفوا بلي تبدلت. المعيز الصغار تيقوا الهضرة ديالو المعسوله وبداو كيفكوا ليه الحبال واحد بواحد. صافي، غنعاونوك حيت كتبان دريويش دابا. يلا زيد قدامنا لعند السبع. الله يجازيكم، زيدوا معايا من هاد الطريق، قصيرة وامنه، بعيد على الغابة الصعيبه. الديب كان راسم خطه اخرى في بالو، والجوع كان كياكل فيه هادي يومين. شحال مكلخين، دابا نبرد فيهم غدايدي وناكلهم في البلاصة السرية ديالي. السيد الديب، هاد البلاصة بعيدة بزاف على الغابة ديالنا. ما تخافش يا صغير، الغابة قريبه، غادي نوصلوها. هذه هي احسن بلاصه، هنا غترتاحوا للابد. فجاة الديب كشر على سنانه ونقز على الجدي الصغير بكل مكر وقوه. دابا غناكل ونشبع ونعس تحت الشجرة اللي عزيزه عليا وما يعرفني حد فين كاين. المعيز طاحوا في الفخ حيت تيقوا في اللي ما عنده عهد، والديب عمر ديلو ما يتسرح. علاش ما كتسمعوش الكلام ديالي؟ ها علاش كنقول لكم ما تيقوش في هاد دموع التماسيح؟ دير قلب ومتابعة باش نتحاسبوا مع الذيب في الجزء اللي ماجي.